طفي التلفزيون. اليوم عندنا تحدي ويا يمان، هو قاعد طبعا ما يدري بشي. Hello يمان. يمان، اليوم راح اسوي لك تحدي، فانك تعرف شنو هو التحدي. طبعا فد شي انت ما راح تحبه، تدري شنو هو؟ يوم بدون هيترات. بدون هيترات؟ لا، هيترات ما نعوفه لانه برد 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 برد. اليوم هو التحدي بدون شاشات. لا. بدون شاشات يمان. يلا اعطيني الريموت، يلا يلا اعطيني الريموت، اعطيني الريموت. هات. شكرا يمان، ونطفي التلفزيون. شوف يمان الجزء. يمان، يمان، هاي شنو؟ هاي شنو يمان؟ غشيت. طلع شكو وراك، طلع، انطيني شنو وراك، انطيني انطيني يمان انطيني. هاي شنو هاي؟ هذا غير تليفون. طلع شكو بعد وراك، طلع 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 طلع. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ طلع بعد شكو وراك، طلع طلع. Hello، هاي شنو؟ وين راح التليفون؟ طلع بعد شكو عندك، طلع انطيني. Hello، هذا ثالث واحد. هاي شنو؟ لا، من التليفونات مال البيت كلهن. طلع بعد شكو شي وراك، طلع طلع يلا. Hello، حتى ال iPad. بعد ماكو ثقة، خلينا نشوف بعد خو ماكو وراه شي. لا زين وراه شي. يمان، لا يمان، لا يمان، جيبي يمان، جيبي يمان، جيبي. هاي وين اضمهن؟ لازم هسه اضمهن كلهن. يمان، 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 جيبن. هاي شلون راح اخفيهن عنك؟ يمان، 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 راح تتعاقب يمان، راح تتعاقب يمان. هاي شنو؟ خطية يمان يمكن نام، شو ما له حس، مطفي الأضوية. هاي وينه؟ يمان، يمان، انت وين؟ وين يمان؟ شنو؟ يمان؟ شو شو فاتح ال data show؟ يمان، هاي شنو؟ هاي شو هم فاتح شاشة؟ هاي شنو مو شاشة؟ هاي هم شاشة، هاي هم شاشة يمان، هاي ممنوعة. نفس الشي، هم جاي تعرض شاشة، شوف جاي تعرض شاشة. هاي يمان، هاي ممنوعة همين. يلا اعطيني الريموت، اعطيني الريموت، يلا طفيها. عافية يمان، يلا طفيها. عافية عافية يمان. شو اسوي؟ بما انه ماكو شاشات، قررنا نلعب انا ويمان بالمكعبات ال Minecraft المغناطيسية. يمان، هسه لازم نسوي مثل هاي الاشكال. خلينا نفتح اول. يلا اختار واحدة من الاشكال، اريدك انت تبني شي واني ابني شي. Okay. وهاي الاشكال اللي نقدر نسويها. يمان، يا شكل اللي يعجبك نسوي؟ طبعا بالوجهين اكو. اول شيء انا اريد اسوي بالصغار مو بالكبار. طبعا هو عنده نوعين، نوع كبار، هذني الكبار. كبار ونوع. وهذني صغار. إي. انا اريد ابني بالصغار لانه الصغار اكثر. يلا تمام، هسه راح نبدي نسوي اشكال. قررت اسوي هذا الشكل، شلون الجذع. هسه جاي احاول الم هذول المكعبات. يمان، شو راح تسوي؟ شنو قررت؟ بدي اسوي الارضية. راح تبني من كيفك، من خيالك؟ اي، من خيالي. يلا تمام، شوفني مكعباتك. يلا تمام، انا راح احاول المهم واشوف شنو اللي باقين. يلا. يلا، اول شيء هاي الارضية هيجي. تمام. وهسه يلا نكمل. يلا. إيدي. عبالي ايدي. انا جاي ابني الشكل اللي قلت لهم عليه هذا. ايش حطيتي يمي؟ تطفل. حلو حلو الشكل. كمل كمل. Okay، جاية من مكان. وين هو بيخرب. ونوقف هذا هيجي باب. Okay، نحاول نقول تشبه ما تشبه. ايش صار؟ ها يا شنو صار وياك؟ طاحت مالتي. ونكمل. هاي شلون هيك مبعديها؟ يعني هذول اللي عندي ما جاي يتباعدون، يصيرون سوا يلزقون لانهم مغناطيس. شلون مباعديهم بالصورة؟ ما يتباعدون. لا، ما بعديهم. شوف هاي مباعديهم هنا، خلي كل وحدة بواحد. انا من اخليهم وحدة يم الثانية يلزقون. أعرف. شوف. أنا أعرف أسوي. سويها يلا شلون. هيك وحطها هيك. wow والله عاشت ايدك. هاي شلون سويتها؟ حطيهن على الحافة. هاي الفرق بين ال noob وبين الأسطورة. لا يا مان، بس والله حلوة صارت، عجبتني. شوفوا عجبتكم؟ يلا يا مان هسه سوي انت شكل. إذا عجبتكم كتبوا بالتعليقات. okay قولوا ماما، طبعا حيقولون عني noob لان مبينة انا شغلتي. مبين. مستمرين ويا يمان بدون شاشات، وجبت لي هاي الاكواب وهسه اريد اسوي لي بيهن اشكال. لحسب. اوه يلا يا مان شو راح تسوي لنا من لعبه بهاي الاكواب؟ أول شي هيجي حط الكرة هنا على صفحة. okay. وهنا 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 هنا. okay. وبعد احتاج ده. يمان جاي يصفط الاكواب، ما اعرف شنو راح يسوي من اللعبة. يلا نشوف. صارت مثلث هسه. صارت مثلث. بس اجيب الكرة. اخ. افزي. يلا انطيني انا هم وحدة اشمرها. okay. اسوي على شكل مثلث هيجي. لازم الكرة توقع بداخل واحد من الاكواب. إيه؟ واذا ما دخلت بالاكواب فيعني خاسر، مو؟ ايه. يلا بالضبط. اعطيني الكرة. بالضبط. 1 2 3. وشنو؟ ما وقعت اصلا بالاكواب. عادي اعيد المحاولة يا ماما؟ okay. okay. اوه همينة خسر. يمان راح يسوي اشكال. انا عندي لعبة بالاشكال. يلا شوفنا. يلا. يلا هسه يمان راح يسوي لنا اشكال. يلا نشوف الاشكال اليمانية. راح تسوي من وحي الخيال؟ ايه. يلا اهم شيء من وحي الخيال. واحدة هنا واحدة هنا. okay. هاي سويتها كلش كبير. ايه احسن. الاكبر احسن. الاكبر احسن. okay. كذا كل ما يكون اكبر احسن. يمان هاي طخه واحدة يوقعون، دير بالك. نعرف. بس اللعبة احسن. يلا. بس اللعبة هم لازم ادمرهن. اوه دمرهن؟ انا اشوف لا شنو؟ وقع، مو قلت لك طخه واحدة كلهن يوقع. مو مشكلة. يلا. يلا مو مشكلة. مو مشكلة. خليتها بيتك. ايش؟ ماشي. ايش صار وياك؟ ايش ليش ما يطيح؟ ما ادري. شباب لا تضربوهن. please لا حد يضرب. لا حد يضربني please. please لا حد يصيح، اذا احد صيح يطيح بالهواء. لا حد يصيح. يا. اوه حلو. انت راح تصير اللعبة. دير بالك راح يوقع. شنو؟ حلو. جاي تلمهن بطريقة هيجي ما إله. اي هسه الجهة الثانية. هاي فيها حلو. خوش طريقة سريعة. وهيك اسوي واحد بسيطة شوية. يلا. مثل بسيطة، مثل بسيطة اللي يطلع بسبونج بوب. اضحك مثل ضحكة سبونج بوب. هاي ضحكة سبونج بوب. يلا. بطريقة مائلة جدا. خلص اليوم، هسه لازم نروح ننام. يلا يا مان، هسه وصلنا لنهاية اليوم. يا مان قبل لا تنام قل لي شلون كان اليوم بدون شاشات؟ حلو لأنه لعبت وياك استمتعت. صدق؟ حلو. هسه هاي يمان يفتحها هيجي أضواء. هي طبعا شكلها كلش حلو، كرة أرضية وكواكب شمسية، كواكب المجموعة الشمسية، وهذا ال light. تصبح على خير يا مان. نعيد اليوم اللي بدون شاشات؟ لا. ها؟ أريد أبوي. اوه، يلا bye bye، تصبح على خير. bye، تصبح خلينا نغطيك. على خلينا خير. نغطيك، خلينا نغطيك. تصبح على خير يا مان.